مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مدرسة وير، قواعد اللغة الفرنسية. إذن هنا سنمر إلى الدرس العاشر الخاص بتصريف أفعال المجموعة الثالثة إلى الحاضر. إذن الحاضر الدلالي في اللغة الفرنسية، الدرس العاشر. Le présent de l'indicatif, les verbes de troisième groupe. إذن le présent de l'indicatif أي الحاضر الدلالي. Le présent الحاضر. Les verbes de troisième groupe أفعال المجموعة الثالثة. في الدروس السابقة في الدرس الثامن والتاسع تكلمت عن أفعال المجموعة الأولى وأفعال المجموعة الثانية. الآن نتكلم عن أفعال المجموعة الثالثة. إذن أفعال المجموعة الثالثة. Le troisième groupe أو les verbes du troisième groupe comprend tous les autres verbes. سأقوم بترجمة القاعدة qui ne sont pas dans les deux premières catégories. On retrouve notamment les verbes se terminant par RE, OIR et IR, qui ne font pas, entre parenthèses, qui ne font pas ils sont ou participe présent. Au participe présent, à l'infinitif est le verbe aller. Et dans le troisième groupe comprend أي تضم المجموعة الثالثة. تضم المجموعة الثالثة. comprend أي تضم tous les autres verbes. جميع الأفعال أو كل أفعال الأخرى التي لا تنتمي إلى المجموعة الأولى. إذن جميع الأفعال التي لا توجد qui ne sont pas dans les deux premières catégories. التي لا توجد في المجموعتين الأولى والثانية. إذن لا أقوم بالترجمة حرفية بل أقوم بترجمة المعنى. On retrouve notamment les verbes se terminant par RE, OIR et IR. نجد طبعا، ولكن نقول هذه الأفعال منتهية نجد هذه الأفعال منتهية ب RE و OIR و IR بين قوسين qui ne font pas ils sont au participe présent. qui ne font pas أي التي لا تنتهي ب ils sont ترجمة المعنى au participe présent في صيغة اسم الفاعل. à l'infinitif في الصيغة المصدرية. إذن l'infinitif المصدر. وأيضا et le verbe aller وكذلك le verbe aller وكذلك فعل aller. فعل aller ينتمي إلى المجموعة الثالثة رغم أنه ينتهي ب هو الوحيد الذي ينتمي إلى المجموعة الثالثة. إذن سبق وأن قلنا أن أفعال المجموعة الأولى تنتهي ب وأفعال المجموعة الثانية تنتهي ب وفي البارتيسيب بريزون أي المصدر أو صيغة اسم الفاعل عفوا تنتهي بإيس. وبالنسبة لأفعال المجموعة الثالثة التي نحن بصدد دراستها الآن تنتهي ب RE. كل الأفعال التي تنتهي ب RE تنتمي إلى المجموعة الثالثة. وأيضا OIR وأيضا IR التي لا تنتهي ب إيسون في صيغة اسم الفاعل. exemple مثال faire, prendre, dire. هذه الأفعال تنتهي ب RE وهي تنتمي إلى المجموعة الثالثة RE. إذن faire, prendre, dire. faire يفعل، prendre يأخذ، dire يقول، croire يظن، naître يولد naître، vendre يبيع، voir يرى. لاحظوا أن voir و pouvoir، لاحظوا أن voir تنتهي ب OIR و pouvoir تنتهي ب OIR.
pouvoir يستطيع, vouloir يريد, devoir يجب, courir يجري, partir يذهب, mentir يكذب. هذه الأفعال تنتهي ب ER, ولكن في صيغة اسم الفاعل لا تنتهي ب إيسون. إذا الأفعال التي تنتهي ب RE قطعا تنتمي إلى المجموعة الثالثة. لن نجد أي فعل آخر ينتهي ب RE وينتمي إلى المجموعة الأولى أو الثانية. إذا جميع الأفعال التي تنتهي ب RE تنتمي إلى المجموعة الثالثة. وأيضا الأفعال التي تنتهي ب OER تنتمي إلى المجموعة الثالثة. والأفعال التي تنتهي ب ER والتي صيغة اسم الفاعل فيها ينتهي ب إيسون. إذا الآن سنتكلم عن طريقة تصريف هذه الأفعال. Le cas général أي الحالة العامة. تقول القاعدة la plupart des verbes du troisième groupe prennent au présent les terminaisons S أي S في je و S في tu و T في il و ONS في nous و EZ في vous و ENT في il الجمع. إذا سأقوم بترجمة القاعدة la plupart des verbes du troisième groupe. أغلب أفعال المجموعة الثالثة تأخذ prennent au présent les terminaisons تأخذ النهايات التالية في الحاضر عندما نريد تصريفها إلى الحاضر. إذن S T ONS EZ ENT. إذن الآن سأقدم لكم مثال. Exemple verbe lire. Je lis, tu lis, il ou elle lit, nous lisons, vous lisez, il ou elle lise للجمع. إذن حذفنا RE النهاية وأضفنا S je lis أقرأ, tu lis تقرأ, il lit يقرأ, nous lisons نقرأ, نضيف S T ONS, vous lisez تقرؤون, il ou elle lise يقرؤون أو يقرأن. إذا في أغلب الأحيان نضيف S T ONS EZ ENT. الآن سأمر إلى الاستثناءات. Les verbes ont DRE. الأفعال التي تنتهي ب DRE مثل vendre, prendre, perdre, coudre. إذن vendre يبيع, prendre يأخذ, perdre يفقد, coudre يخيط. إذن الأفعال التي تنتهي ب RE تكون نهايتها كالتالي. prennent les terminaisons تأخذ هذه النهايات. les terminaisons suivantes. إذن DS D ONS EZ ENT. مثال. exemple verbe prendre يأخذ. je prends حذفنا DRE وأضفنا DS. je prends أخذ, tu prends تأخذ نفس الشكل أضفنا DS. il أو elle prend نضيف D يأخذ أو تأخذ. il prend يأخذ, elle prend تأخذ. nous prenons نأخذ, nous prenons, vous prenez تأخذون. إذا حذفنا DRE لنضيف ONS في nous و EZ في vous و il للجمع المذكر و elle للجمع المؤنث. prennent
نضيف ENT. إذا قلنا نحذف DRE ونضيف DS D في il و ONS في nous و EZ في vous و ENT في il أو elle. إذا هنا تكلمنا عن الأفعال التي تنتهي ب DRE. الآن سنتكلم عن الأفعال les verbes en AINDRE و EINDRE و إذن OINDRE. les verbes en AINDRE و EINDRE et OINDRE. لاحظوا أن الاختلاف هنا فقط هنا A في البداية وفي الثانية E وفي الثالثة O. الاختلاف في A E O. إذن عندما نجد الفعل أي فعل ينتهي ب AINDRE أو EINDRE أو OINDRE مثل هذه الأفعال plaindre, craindre, peindre, éteindre, joindre, rejoindre. إذن plaindre يشكو, craindre يخشى أو يخاف من شيء, يخشى شيء. peindre أي يصبغ شيء, éteindre يطفئ. joindre يضم. rejoindre يلتحق بي. إذن هذه الأفعال أي الأفعال التي تنتهي ب AINDRE و EINDRE و OINDRE تأخذ النهاية التالية. إذن prennent les terminaisons S, S, T, G, N, O, N, S, G, N, E, Z, G, N, E, N, T. سأقدم لكم مثال. Exemple, verbe peindre. Je peins, tu peins, peindre يسبغ. Je peins, أسبغ, tu peins, تسبغ. Il أو elle peint, يسبغ. Nous peignons, نسبغ. Vous peignez, تسبغون. Il أو elle peigne, يسبغون. إذا حذفنا DRE وأضفنا SST في je و tu و il elle ونحذف NDRE ونضيف GNONS في nous و GNEZ في vous و GNET في il للجمع. إذا نقول je peigne, tu peignes, elle peigne أو elle peine. Nous peignons, vous peignez, il أو elle peigne. إذا تكلمنا عن الأفعال التي تنتهي ب RE وبكل استثناءاتها. إذا الاستثناءات الآن سنتكلم عن الفعل الذي ينتهي ب OIR. les verbes on, OIR. pouvoir مثلا يستطيع, vouloir يريد, valoir يمكن أن نقول يستحق مثلا أو يكون من المفيد أن. إذن prennent les terminaisons عندما ينتهي الفعل ب OIR يأخذ هذه النهايات les terminaisons X, T, O, N, S, E, Z, E, N, T. إذن يأخذ النهاية التالية X, T, O, N, S, E, Z, E, N, T. سأقدم لكم مثال. Exemple, verbe pouvoir. نقول je peux في je peux أستطيع. إذن في je و tu و il نكتب e مكان o. Tu peux, il أو elle peut. إذن je peux أستطيع, tu peux تستطيع, il أو elle peut يستطيع أو تستطيع هي. Nous pouvons نستطيع, vous pouvez تستطيعون, il أو elles peuvent يستطيعون. إذا نضيف X
X T O N S E Z E N T، ونضع E مكان O في je و tu و il و elle. إذن je peux, tu peux, il, elle peut, ne peuvent, vous pouvez, ils أو elles peuvent. بالنسبة للأفعال التي تنتهي ب ER les verbes offrir, cuillère, ouvrir se conjuguent comme les verbes du premier groupe. إذن prennent les terminaisons تأخذ النهايات E, ES, E, ONS, EZ, ENT. إذن نقوم بتصريفها كما لو أننا نقوم بتصريف أفعال المجموعة الأولى. نحذف ER ونضيف النهايات التالية. إذن exemple مثال verbe ouvrir الفعل يفتح ouvrir j'ouvre أفتح tu ouvres تفتح. لاحظوا أننا ES E في je ES في tu. il أو elle ouvre يفتح nous ouvrons vous ouvrez il أو elle ouvre. nous ouvrons نفتح vous ouvrez تفتحون il أو elles ouvrent يفتحون أو يفتحن. إذا لاحظوا أننا حذفنا ER وأضفنا E في je و ES في tu و E في il و elle و ONS في nous و EZ في vous و ENT في il و elle. إذا قدمت لكم طريقة تصريف أفعال المجموعة الثالثة بكل تفصيل، وأتمنى أن تقوموا أنتم أيضا بتصريف هذه الأفعال إن شاء الله بإذن الله بطريقة بسيطة وسهلة، وشكرا لكم.